السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو هذا. كما كتشوفوا هذا الفيديو شاركت معكم فيه تحضيرات ديال رمضان. صراحة راني صورته في اول رمضان غير باش نديروا المونتاج ما كتبش حتى اليوم. المهم البنات، بالنسبة لسلو انا déjà نزلت لكم فيديو، وبالنسبة للوصفات الاخرى ما يمكنليش نعاود نفس الفيديو ولا نفس الوصفة في القناه. اللي بغات تشوف الوصفة ترجع للقناه، غادي تلقى تما الفيديو بالتفصيل. هنا البنات شاركت معكم حتى التحضير، حتى يا ربي سمحوا لي، المشتريات ديال رمضان اللي وصلتني من المغرب، وشاركت معكم حتى دوك الكيسان ديال اتاي اللي صبغتهم. كنتمنى تعطيوني الراي ديالكم، ما تنساوش like واشتراك وشي commentaire زوين. نخليكم مع الفيديو البنات، الى فيديو اخر ان شاء الله، وشكرا لكم بزاف البنات على المتابعه. المهم البنات، بالنسبة لهذا الجزء هذا من الفيديو غادي نشارك معكم فيه المشتريات اللي وصلت بها من المغرب. فانا غادي نشارك معكم غير هادشي اللي طلبوني عليه البنات في الانستغرام، حيت déjà شاركت معاهم في الانستغرام وجاتني اسئلة بزاف على هاد la nappe نتاع simili cuir. البنات، هاد la nappe هادي خديتها ديال salle à manger، كيف ما كتشوفوا كبيره، اكبر يعني عبار كبير. واللي عجبني في هاد la nappe هادي هي انها كلها ما شاء الله تبارك الله مطروزه، كلها عامرة بالطرز، ماشي كيف ما تقريبا كتشوفوا les nappes الاخرين سواء نتاع salle à manger اولا الطابله الدائريه، كيكون فيهم ربعه د الرشمات في الوسط، كيكون فيهم ربعه في الجناب. هذه ما شاء الله تبارك الله كلها عامرة البنات. دابا نحلها لكم تشوفوها فوق الطبله، كلها عامرة بالطرز، سواء اي وحده بغيتو ولا عبار كيكون هكا ما شاء الله عامر، يعني ماشي غير تاع salle à manger. كيف ما كتشوفوا البنات كلها عامره، كاين بزاف الرشمات عندهم نتاع الورده، ومهم عندهم السماوات بزاف نتاع الرشمات. انا خديت هاد الرشمه هادي زائد سفيفه عندهم تبارك الله. هنا كيف ما كتشوفوا السفيفه ديال السقلي زوينه، وحتى هنايا السقلي الحر، يعني داكشي ما شاء الله رائع. زائد ان la nappe فاش كتقلبوها فيها هاد الثوب هذا ديال الخيط، يعني ثوب زوين. هذا هو اللي كيعجبني انا في الامين هوم، الخدمة ديالهم نقية الصراحه. زائد خديت معاها هاد الستريبسات. انا مازال البنات ما درتش، ان شاء الله ندير لكم شي طبله في هذا رمضان، نشارك معكم الطبلة ديالي ونحط لكم هادشي هذا وتشوفوا كيفاش غادي يجي. بالنسبة للستريبسات البنات، هذه هي الطرزه، حتى هي بحالها بحال la nappe. ان شاء الله انا باغية ناخذ حتى ال fond de plateau، الغطا ديال الصينيه، الغطا ديال الطبلة صراحه، لان هادشي كيعجبني بزاف، وخصوصا هما عندهم الخدمة متقونه وزوينه رائعة. كيف ما كتشوفوا الثوب ما عندي ما نقول، لا في الثوب لا في الطرز لا في السقلي، داكشي عندهم غزال ما شاء الله. المهم البنات، الامين هوم راهم معروفين في الانستغرام. خديت كذلك من عند رانا فات، حتى هما راهم معروفين في الانستغرام. انا دائما كانوا يعجبوني هاد، غنوريكم هاد الطبيقات ولا كل واحد شنو كيسميهم، ولكن كيعجبوني هادو البنات، كنت كنحماق عليهم. خديت ثلاثة لكن فقط وصلوني زوج، ثالثة مازال ما صيفطوها ليش دارنا، لان كانت عندي ما كانش عندي البلاص، كانت الكرتونه اللي صيفطوا لي كبيرة، فالمهم ما كانش عندي البلاص فاش يصيفطوا لي. يمكن الاخرى وقيله فيها 30 سنتيمتر، مازال ما وصلتنيش، وصلوني غير هاد الزوج. داكشي عندهم زوين رائع. هاد الرشمه انا هي اللي كتعجبني، كاع الرشمات زوينين ولكن هذه هي اللي كنت باغيتها. فيهم هنا الرجيلات ديال الخشب، وهنا كيف ما كتشوفوا عامرين بهاد الطرز ديال السقلي، وهنايا عندهم simili cuir. حتى الا ما درتوش شي حاجة، يعني حطيتو شي حاجة معسله ولا كاطو، ما كيوقع له والو، كتمسحوها كتولي ما شاء الله جديدة. خديت غير هاد كذلك الطويجنات، يلاه هاد الزوج هادو اللي خديتهم، قلت زعما الملحة ولا القرفه فاش كنديروا ديك السفه كتحطي فيها القريفه او لا، المهم عندها بزاف الاستعمالات ان شاء الله. بصح باغا نزيد بهم هما ودوك المريشات الصغار. كذلك انا كنزرب، المهم انا هكا الفيديو ديالي شي مرات كنحس براسي كنزرب. بالنسبة لهاد الغطا هادو، خديت واحد ال fond de plateau، واحد الغطا cadeau ماشي ليا، وانا خديت ليا غير هادو، خديت ليا كاع الالوان. كاين هاد الغطا هذا في الذهبي، ولكن هذا ماشي الطرز، هذا الغرزه. وكاين هذا في ال grenat. ان شاء الله بغيت لهم fond de plateau ديالهم، ما بغيتش الصراحة la nappe، غير fond de plateau. اصلا عندي la nappe نتاع هنا salle à manger نتاع الغرزه. هذا في ال grenat وخديت هذا في الخضر باش نبدل بهم وصافي. حتى هادو عجبوني، حمقوني. انا كيعجبني بزاف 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 هادشي ديال البلدي وهادشي اللي عنده علاقة بالطرز. المهم صراحة كلشي كيحمق، خاص غير الفلوس. هنايا بغيت نشارك معاكم كما غادي تشوفوا واحد الفيديو حطيته، غادي نحط لكم داكشي اللي وجدت في رمضان. وغادي تشوفوا معايا في الطبلة هاد الكيسان هادو. فقلت هنايا في النهار حيت عندي الشعا في هاد الترجم هذا، المهم وصورتهم بالليل ما بانوش مزيان، قلت غادي نعاود نصورهم لكم هنايا في النهار، نعاود باش يبانوا لكم مزيان. هاد الكيسان هادو اللي درتهم ديال اتاي، انا درت ديال العصير اولا القهوة، ودرت وحدين 6 مع الغطاء ديالهم، ممكن حتى الماء. المهم كانوا خاصيني ديال اتاي الصراحة. درت هاد الشكل هذا 6، درتهم بحال هكا فيهم هادشي ديال العواد. المهم داكشي بلدي تقليدي، انا كيعجبني بحال هكا بزاف. وتتقولوا لي الراي ديالكم فيهم هاد الكيسان هادو. وكذلك كاينين هاد الكيسان هادو، درت 6 بحال هكا ديال فيهم هاد العواد، و6 بحال هادو الرشمات هادو درتهم حتى في الكيسان ديال القهوة والعصير ولا الماء، لمن ما استعملتهم يجيو. ولكن حمقوني هادو، حمقوني يا البنات. شوفوا كيفاش كيجيو، ما عرفتش واش كيبانوا لكم مزيان. دابا نوريكم شي وحدين. شيماء بعدا ما راكيش كتباني في البراد، ماشي مشكل. ها هما البنات شوفوا كيحمقوا، شوفوا البنات كيحمقوا. فانا قلت ندير بهم 12، ولكن في الاخر بقيت كنقول يعني ما كنظنش هادو غادي يجيو مع هادو، لان هادو فيهم العواد وهادو فيهم داكشي ديال اللباس المغربي. والله ما عرفت البنات واش ممكن هكا تخلطيهم بحال هكا في الصينية، ماشي مشكل بحال هكا، اولا ما جاوش، الله اعلم. الله اعلم الا كان خاصني كلهم نديرهم باللباس المغربي، كان خاصني وقيله كلهم نديرهم بحال هكا 12، حيت 6 كيكونوا ضروري. كعافين حنايا كنديروا 12 في 12، ما كنديروش 6. شوفوا البنات انا كنت زعما بحال هكا، بحال l'orange و l'orange هكا طرف فيهم الضو. علاش هكا كيبانوا؟ ما عرفتش الا حطيت في الصينية بحال هكا مخالفين، واخا هما ماشي كلهم عواد، اللي تخالفوا بحال هادو بحال هكا مزيانين. كنتمنى يعجبوكم وتعطوني الراي ديالكم فيهم. اولا نكمل غير اللباس المغربي ونخلي هاد 6 هادو ديال العواد بوحدهم. اصلا البنات هنايا الكيسان ديال الاتاي كنحتاجوهم، ما كنلقاوهمش بزاف. وفين باش كتجيبيهم من المغرب؟ خصك حتى تمشي للمغرب عاد كتجيبيهم. هنا زيدي عليه بحال هذا تاني في l'orange. ايوا المهم تعطيني الراي ديالكم فيه. صافي هادشي اللي كاين. دابا غادي نخليكم في التحضيرات نتاع رمضان اللي وجدتهم، واخا ما شاركتش معكم الطريقة لانني déjà شاركتها معكم كيف ما غادي تشوفوا في الفيديو.